أيها الأحبة الكرام والضيوف القادمون والشيوخ المبجلون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيسعدني أمام معاليكم والسادة أن أقدم أنشودة جامعية بالتغيير اليسير حول الجامعة العربية. تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فعربية علم، تسامح قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفى بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إسفاء، مدارسة وبحثا في فسائل العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأديان صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من قيامي حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الأنحان في صغر. تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فعربية علم، تسامح قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفى بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح.